عليكم خوتي وخواتاتي، كي راكم دايرين؟ بخير؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا على افضل ما يرام. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم اللي وقع في دوار ولاد الكوك، الضغط جماعة بني فراسم اثر امطار الخير اللي ساطلت على بلادنا ولله الحمد. بقاو معنا حتى نهاية هذا الفيديو باش تشوفوا كل ما وقع وما حدث. وإلا شفتوا معنا الإخوان، المشكل اللي كيعاني من المغاربة كاملين هو انقطاعات الطرق إثر انجرافات التربة الكبيرة والكثيفة، وحنا بحالنا بحال كاع الناس حتى هنا تقطعت علينا الطريق. وإلا مشينا بعد الأمطار القليلة جدا غادي نوريكم كمية المياه ما شاء الله التي تخرج من باطن الأرض، شلالات ما شاء الله تخرج من باطن الأرض، خيرات كبيرة وكثيرة ما شاء الله، نحمد الله ونشكره. وغادي نمشيو نوريكم كمية مياه أكبر وأكبر بحول الله، بقاو معنا. ولا جينا لهاد المنطقة هادي عاوتاني غتشوفوا معنا كمية المياه ما شاء الله. وليكم بالعلم ديالكم هاد الماء ما خرجش من شي أراضي منخفضة أو مثلا من مروج، بل هي من رأس الجبل، كما كنقولوا من رأس الجبل خارج هاد الخير ديال مولانا. صراحة شلالات مياه بكثرة ولله الحمد. وفي هذه الجهة المقابلة إذا لاحظتم معنا الرياح حتى هي خدات المجرى ديالها وحتى هي دات مع بعض الأشياء، وإذا شفنا هاد الشجرة كأنها تبكي تماما، سقطت تماما تقريبا. بقاو معنا واحد التحية وتشوفوا شنو وقع فيها. الإخوان في الجهة إذا لاحظتم معنا كل شيء على أعينكم، صراحة جرافات تربة كبيرة وكبيرة جدا، أخذت مع أشجار زيتون، أشجار تين. وعلى سبيل المثال هذه الشجرة قاب قوسين وأدنى وستذهب. جرافات كبيرة جدا. في المستقبل غتكون خسائر فادحة، ماشي غير في الأشجار، إنما محاصيل فلاحية مثل ما ترى. أما المياه تخرج من حيث لا تدري. بقاو معنا ناخذكم جهة أخرى. هذا المشهد هذا من الأعلى. وإذا لاحظتم شوف الماء تبارك الله كيخرج من كل حد وصوت. وإذا لاحظتم معنا خير الماء من كل جهة ماجي تبارك الله. غنتبعوا المسار ديالو وغادي نوريكم حدث داخله. إذا لاحظتوا كما مع هذا المياه كما قلنا من قبل، طريق في مهب الريح. إذا شفت معنا جوج زيتونات حتى هما في مهب الريح. غادي نمشيو للجهة المقابلة ونوضحها لكم. كما قلنا غادي نوضحها لكم هاد الجهة. إذا لاحظت معنا كما قلنا جوج زيتونات شوفوا معنا ما وكانت معنا بريق الشمس تكون الخيرات إن شاء الله. وين الخوت اللي راحت معنا كمية الماء. اللي خارجه من باطن الجبل هذا. خيرات ونعم. وغادي نوريكم الخوت واحد الشخص اللي هادي سنين مفرح بهاد المياه اللي هو البير ممتلئ عن آخره، الحمد لله. وإلا لاحظتوا الإخوان ما كاينش خسائر، غير كنديرو في التربة وداكشي. الزيتون أكثر وأكثر. شفنا هاد الرياح شنو دارت، شوف محاصيل الزيتون مشات، انتم كل شيء على عيونكم. الأرض صراحة اكتست اللون الأسود. طلعت على بعد متروات قليل على الدار، غادي نوريكم الانجراف اللي وقع. صراحة الحمد لله على كل حال. وإلا شفتو الخوت، شوفوا خير المولانا منين خارج، عرفتو واش يبان لكم من هنا ولا لا. كما قلنا بحال موس الجبل خارج الماء تبارك الله. وإلا درتي يدك في هاد الماء غتلقاه دافي دافي جدا. المهم نستودعكم الله إلى فرصة قادمة، نتمناو نكونوا وضحنا لكم أكثر ما يمكن.